بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا جماعه؟ اخباركم ايه؟ النهارده هنتكلم على موضوع اول 3 شهور من الحمل. نصائح ومعلومات وملاحظات المفروض ان انتوا تاخدوا بالكم منها، لان انتوا في الاول كده اول 3 شهور بتبقوا دايما متلخبطين ومش عارفين يعني ايه التغيرات اللي بتحصل، ايه التعليمات، ايه المعلومات، ايه الحاجات اللي انت المفروض تاخدي بالك منها. رغم ان ممكن حضرتك تكوني دي مش اول حمل، بس برضو النصايح دي اكيد انت هتستفيدي منها. ولو في اي استفسار او اي تساؤل ممكن تبعتولي على البيج او على في الكومنتس على الفيديو. اول حاجة، في تغيرات بتحصل في الجسم، دي تغيرات فسيولوجية. اي حاجه من اللي هنقولها دي، التغيرات دي لو انت لاحظتيها برضو لازم تتواصلي مع الدكتور. ليه؟ لان في تغيرات عاديه وفي تغيرات ممكن تكون مش طبيعيه نتيجه حاجه مرضيه، فالدكتور هو اللي هينصحك وهو اللي هيقولك تتصرفي ازاي وتتعاملي ازاي. التغيرات النفسيه من الحاجات اللي ممكن تحصل في اول 3 شهور، يعني مش التغيرات النفسيه بعد الولاده بس يا جماعه، لا، اول 3 شهور ممكن تلاقي تغيرات نفسيه. ممكن تلاقي حاجات حضرتك كنت بتاكليها ما عدتيش عارفه تاكليها، تغيرات في المود بتاعك، في الزهقانه، يعني كده، يعني التغيرات دي ممكن تحصل. بس طبعا ما نسيئش استغلال بقى الكلام ده يعني. طيب، في تغيرات تانية ممكن تحصل زي مثلا مغص البريود ممكن يستمر اول 3 شهور يا جماعه. يعني تلاقي مغص اسفل البطن موجود. طيب برضو دي من الحاجات اللي هي لو زاد المغص ده لازم تعرفي الدكتور. طول ما هو مغص خفيف مقبول، مش بتحتاجي تاخدي مسكن، يبقى اذا ده مقبول جدا ومفيش اي مشاكل منه. بس لو زاد لازم تعرفي الدكتور، لانه ممكن يكون حاجة خطر. الدكتور يبدأ يقولك تتصرفي ازاي وتتعاملي ازاي. طيب، النوم كتير. النوم الكتير ده بيبقى نتيجة تغيرات هرمونية. هرمون الريلاكسين طبعا اتكلمنا في فيديو قبل كده عنه. ممكن تلاقي نفسك بتنامي كتير. ممكن يكون عندك أرق، بعض الناس بيحصل لهم أرق ما تعرفش تنام. ده نتيجة برضو التغيرات الهرمونية اللي ممكن تحصل. آه، دخول الحمام ممكن يكون أكتر شوية، سواء يورين أو ستول، انت ممكن تلاقي نفسك بتخش الحمام أكتر. برضو دي من الحاجات اللي ممكن حضرتك لازم تلاحظيها، ولازم تتواصلي مع الدكتور لو لقيتيها اوفر. يعني ما يكونش عندك مثلا اسهال شديد وتقولي الدكتور قال ممكن تخش الحمام اكتر شويه. دخول الحمام ممكن يكون نتيجة التهاب في المسالك، ممكن يكون نتيجة نزلة معوية، ممكن يكون نتيجة برد، وممكن يكون أعراض عادية. يبقى إذن لو زادت تعرفي الدكتور وتتواصلي مع الدكتور عشان يقولك برضو تتصرفي إزاي وتتعاملي إزاي. الملاحظات والحاجات دي احنا برضو ما تقلقيش، انا بنزل فيديو بس بنقولها في العيادة، وبنعمل ستريس او فوكس على بعض النقط اللي متعلقة بكل حالة. يعني مش كل الحالات زي التانية. يعني حضرتك ما تتوقعيش ان انت لازم يكون عندك كل الاعراض دي، لا، ممكن يكون عندك حاجة او حاجتين، وممكن يكون عندك حاجات ما تلاحظيهاش او ما تاخديش بالك منها، بتكون بدرجات بسيطة جدا. في العيادة بنوضح الامور دي وبقول لك ايه اللي المفروض انت حالتك تاخدي بالك منه. طيب، حاجات تانية زي الغثيان، الترجيع. غثيان يعني غممان النفس يا جماعة، أو الترجيع. أنت ممكن حضرتك تلاقي نفسك على طول عندك غممان، على طول مش عايزة تاكلي حتى لو أكل أنت بتحبيه. ده برضو له درجات يا جماعة، في بسيطة وفي متوسطة وفي شديدة شوية. في ناس بتحتاج ان هي تاخد علاج، وفي ناس بتمشي بالتعليمات اللي بنقولك عليها في العيادة فقط. يعني مش شرط ان انت تنتظري ان انت لازم تاخدي علاج او لازم تكوني بتستخدمي علاج. زي ما قلت لك ده بيتوقف على الحالة بتاعتك. برضو نفس الحكاية القيء او الترجيع. آه، من اول 3 شهور، في اول 3 شهور وارد ان هو يحصل، وارد، وده علامة عادية خالص. برضو مش معنى كده ان انت تلاقي نفسك طول النهار في قيء وما بتقوليش للدكتور. كل حالة مختلفة عن التاني. في علاج بسيط، في علاج مكثف، في ممكن توصل لمحاليل. وفي حالات والعياذ بالله بقى القيء المستعصي دي ربنا ما يعني ما يحطش حد في الموقف ده. طيب، الارهاق. لو حضرتك ما كلتيش، ما اتغذيتيش كويس، ما سمعتيش التعليمات اللي بنقول عليها، غالبا هيبقى عندك ارهاق بنسبة اكبر من اللي الهرمونات بتسببها. يعني لازم ناكل، بننصح دايما بانك تاكلي اكل مفيد خفيف كل ساعتين. ما اهتمي بالسوائل، اهتمي بالفاكهه، اهتمي بالخضار. الحاجات دي كلها التعليمات دي بنقولها في العياده.
طيب يبقى لازم ما ينفعش إن أنتِ هتسيبي نفسِك وتقولي إيه أنا ما ليش نِفْس آكل، فده من الحمل، ده من تغيُّرات الحمل. طب وبعدين ما هو البيبي مش هيتغذّى وأنتِ مش هتتغذّي، يبقى كده غلط عليكِ وغلط على البيبي، وفي الآخر مش هتلاقي نتيجة مرضية، يعني الغممان والحاجات دي مش هتروح، مش هتتحسّن. ممكن يحصل فيه تغيُّرات في حجم الثدي، تلاقي حجم الثدي حصل فيه انتفاخ شوية، ده عادي خالص ما تقلقيش وما تتخضّيش. نقطة مهمة بقى يا جماعة ولازم تاخدوا بالكم منها، وهي الإفرازات المهبلية. الإفرازات المهبلية ممكن يكون في إفرازات مهبلية في الحمل، وخصوصًا أول 3 شهور وآخر 3 شهور. طيب ساعات بتكون طبيعية وساعات بتكون مرضية، يعني لازم تتواصلي مع الدكتور، ولازم الدكتور يكشف كويس ويطمن عليكِ عشان يقول لِك أنتِ محتاجة علاج والّا مش محتاجة علاج، ودي حاجة عادية. ده سواء في أول 3 شهور أو في ال3 شهور الأخرانيين. فيا ريت تاخدوا بالكم من النقطة دي وتهتموا وتعرفي الدكتور وتتواصلي معاه على طول. النصائح بقى اللي إحنا المفروض بنقدّمها لِك في أول 3 شهور. طبعًا في العيادة في ملاحظات بنقولها في العيادة، في تعليمات بنقولها في العيادة تاخدي بالِك منها، في تحاليل المفروض إن أنتِ برضه بنقول لِك عليها. لازم يا جماعة تهتمي بالحاجات دي عشان إيه، الأمور تمشي كويس. السوايل والمَيّة مهمين جدًا. اشربي يعني كميات بسيطة، ممكن كل ساعتين أو كل ساعة، كميات بسيطة على مدار اليوم، بحيث تكوني خلصتِ المقدار اللي الدكتور هيقول لِك عليه حسب كتلة الجسم بتاعِك وحسب احتياج جسمِك. طيب الأكل الخفيف كل ساعتين. الفيتامينات اللي الدكتور هيكتبها لِك يا جماعة لو سمحتوا، ما فيش حاجة اسمها إيه أنا جاي لي فيتامينات من برّه وصاحبتي كانت بتاخد الفيتامين ده ولأ. البيبي بيحتاج جرعات فيتامين محددة ومقننة. لو زادت الفيتامينات دي بيحصل حاجة اسمها هايبر فيتامينوزيس، وبيحصل البيبي بيحصل له أعراض جانبية وبيحصل له مشاكل بعد الولادة وممكن أثناء الحمل. لو سمحتوا خدوا بالكم من النقطة دي. مفيش حاجة اسمها أنا باخد فيتامينات أو أنا عايزة فيتامينات، لأ الفيتامينات موجودة في التغذية وفي الأكل. طيب الأكل يُفضّل دايمًا إن أنتِ ما تاكليش قبل النوم مباشرةً، تاكلي قبل ما تنامي بساعتين. لازم تلتزمي بالممنوعات اللي إحنا بنقول عليها في العيادة، في حاجات ممنوعة طبعًا أنتم عارفينها، وقُلنا عليها في فيديو، وبنقول على حاجات أكتر منها في العيادة كمان يا جماعة، وبنركّز عليها كمان. اهتمي جدًا إن أنتِ تعرفي التعليمات دي من الدكتور، يعني ما تبقيش رايحة ما تكشفي وما فهمتيش حاجة وما استوعبتيش حاجة. الفحوصات اللي الدكتور بيقول لِك عليها، المتابعة والتواصل مع الدكتور، ده مهم جدًا، جدًا، جدًا. يا رب نكون استوعبنا الفيديو كويس. أي استفسار تحت أمركم في الcomments أو في الpage، وطبعًا تكتبي الملاحظات بتاعتِك أو تبعتي لي أول بأول عشان إيه، ما يبقاش في حاجات تبقى يعني تتوه مننا. شكرًا جزيلًا، بالتوفيق لكم جميعًا، شكرًا.